أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود. إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد؟ أخي ستبيد جيوش الظلام ويشرق في الكون فجر جديد، فأطلق لروحك إشراقها، ترى الفجر يرمقنا من بعيد. أخي إن زرفت علي الدموع وبللت قبري بها في خشوع، فأوقد لهم من رفات الشموع وسيروا بها نحو مجد تلي. أخي إن متنا نلقى أحبابنا، فروضات ربي أعدت لنا، وطيارها رفرفت حولنا، فطوبى لنا في ديار الخلود. أخي هل تراك سئمت الكفاح وألقيت عن كاهليك السلاح؟ فمن للضحايا يواسي الجراح ويرفع راياتها من جديد؟ أخي إنني ما سئمت الكفاح ولا أنا ألقيت عني السلاح، وإن حاصرتني جيوش الظلام فإني على ثقة بالصباح، وإني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق. وإن عضني الشوك أو عافني فإني أمين لعهد الوثيق.